ويسعد لي مساكم يا متابعيني، شلونكم، شلون صحتكم؟ إذا لأول مرة عم تتابعوني لا تنسوا تشتركوا بالقناة. اليوم إن شاء الله رح ساوي سبانخ. هون فرمته وغسلته، إن شاء الله رح أطبخه. ورح سوي كمان جنبه رز. وهون حطيت المي عشان تغلي، بعدها بدي أحط السبانخ أسلقه. ولا تنسوا تفعلوا زر التنبيه عشان يوصلكم كل شي جديد، ولايكات على الفيديو. وهون بعد ما غلت عندي المي حطيت السبانخ عشان يستوي. وهون بعد ما سلقته صفيته. وهون عندي لحمة هلا بقليها. هون عندي توم، هلا رح احط كزبرة، رح اقليهم مع بعضهم. وهون بعد ما قليت اللحمة والثوم والكزبرة هلا رح احط السبانخ واقليهم مع بعضهم. بسم الله. وهون حطيت السبانخ وقليتهم مع بعضهم. وهون خلص السبانخ استوت، منظرها كتير حلو بتشهي. وهون كمان علقت على الرز بطبخه. وهون بعد ما خلصت السبانخ والرز، اعطوني رأيكم. وهون كون وصلنا لآخر نهاية الفيديو. إذا لأول مرة عم تتابعوني لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر التنبيه عشان يوصلكم كل شي جديد. اعطوني رأيكم بالمنظر. شكرا لكم.